يا اخي الاتراك، الاتراك هني اهل هالفيديوهات هي بالطبيعة. خلونا نشوف هذا الشيف شو عم يعمل. عمل لوحة فنية بالاخر، تابع للاخر وبتحداك اذا ما راح تقول عنه عمل لوحة فنية حرفيا. شوفوا لي شرحات اللحم، دقة وحط لها اللي، يا سلام عليك. هلا راح يعمل لك معلم رول من اللحم بشهي القلب من جوا. شوف يا معلم، شوف لحم بلحم، لحم محشي لحم، هي اطيب سندويشة بالعالم هي. شوية وكلها معلم. شوف يا معلم، شوف جاب لك الرزات بالطبيعة معلم، كل شي طيب والله، شي بيفتح النفس على الاخر. الشغل ابراتي، الله عليك، شي فاخر من الاخر. شوف لي على هال roll دخيل الله، يا ويلي، roll لحم بلحم معلية. حط لك ال roll معلم، قطع ونزل لك اياه على هالفحمات، يا ويلي يا ويلي، وشم الريحة يا معلم، دخيل الله الريحة انا شامة لعندي. ولي على هالمنظر، ولي يا عين عليك، يا عين عليك، والله شغل فاخر من الاخر، شي بشهي القلب. الله عليك، بسم الله بسم الله الله.